السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد الصهد؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنديروا هاد البسبوسه باللوز ودانون ديال البنان. الا ما كانش ديال البنان نديروا دانون vanille، تتجي زوينة هاد البسبوسه هادي، اللي داقه عندي تتعجبو. المهم كاس ديال اللوز، كاس مع عرج ديال السكر، نقدروا نديروا غير نص كاع لان مازال غادي يدار ال sirop، وكاس ديال السميده رقيقه، وكاس ديال الفورص طحين رقيق، ونص كاس ديال الزيت، كاس ديال دانون البنان، جوج بيضات، واحد الفانيلا وجوج خمارات. دابا هاد اللوز غنديرو شوية يتحمر، تحيد منه الرطوبة ويتطحن. هذا غادي نقصتو غربلتو باش ناخذ هذاك اللي بقى غليظ ونقصت منه باش غنديرو من الفوق البسبوسه، وداكشي اللي بقى زدتو على رجعتو على داك اللي غربلت، وهذا غنديرو في البسبوسه لداخل ان شاء الله. غادي نغربل السميده. نغربل الفورص والخميره جوج نغربل. جوج بيضات، رشه ديال المليحه، غندير السكر والفانيلا، وغادي نطرب. بسم الله. طربت البيض والسكر، دابا غنزيد الزيت. بسم الله. دابا غندير طانون، غنزيد اللوز. اللوز ماشي بالضروري يكون كاس، الا كان غير نص كاس يمكن نقليو به، تعطي واحد الذوق زوين هكا مطحون بقشورو. دابا غنزيد الطحين، ونخلطو. المهم راني دهنتو بالزبده، دابا غندير ليه السميده. ها هو درت ليه السميده، دابا غادي نخوي فيه البسبوسه. بسم الله. بقات تبان لكم هكا ثقيلة، تتجي مزيانه مع السقوه ملي تتسقى، تتجي لذيذة البنات. نتمنى تجربوها ان شاء الله، وما فيهاش مقادير كثيرة، يعني المقادير ديالها بسيطة بزاف. دابا غادي ندير على داك اللوز اللي نقصت، تيجي زوين المنظر ديالو، تيجي المذاق زوين. الا كان البنات غير نص كاس تاع اللوز ديروا به راه تيجي زوين، ماشي ضروري ديروا ليها هكا اللوز من الفوق. وغنديروا فيها دابا غندخلها الفران طيب. البسبوسه هي طابت، خرجتها من الفران وال sirop طيبته، غنخويه عليها. بسم الله. كاس ديال الماء ونص كاس ديال السكر ونص حامضه معصره. صافي يغليو، يكون بارد هوايا، ملي تخرج هي سخونة تنخويه عليها. البسبوسه هي طابت بعد ما سقيتها، خليتها تشربت، درتها في الطبسيل. دابا غنحطها تسلفها هكا الوسط ولا شي طبسيل اللي كان، المهم وتغرب ليه السكر glacé من الجناب. طيبت معاها هاد القرص، هادو راه دايراه في القناة، تيجيو زوينين هاد القرص عامرين crème pâtissière. كيفاش درتهم كبار هاد المرة. بسم الله. شوف كيفاش هادشي. تجي خفيفة ومرمله، شتي. ما تنساوش البنات اللايكات. شكرا لكم بزاف بزاف، بارك الله فيكم. شكرا على المشاهدة وشكرا على التعاليق ديالكم الزوينة، شكرا لكم بزاف، بارك الله فيكم. الكروس هادو لا بغيتوهم راه هما كاينين في القناة، هما اول فيديو درت، راه تيجيو زوينين البنات، نتمناو تجربوهم ان شاء الله. عامرين ب crème pâtissière تيجيو غزالين، وفي القناة راه دايرهم صغار من هكا، غير انايا دابا المهم غير في الدار الدراري درتهم كبار، باش نسربي درتهم كبار. هكا يلاه خرجت باقا سخونة، زوينين تيجيو البنات، جربوهم غزالين تيجيو.